السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، عزيزاتي المشاهدات، كنتمنى تكونوا على خير. كنعتذر على التأخير ديالي. ما حطيتلكمش شحال هادي الفيديو، مي دابا غادي ان شاء الله غادي نكمل معكم. كنا وقفنا في لا لتر دو دوموند دوتوريزاسيون، وكيفاش غادي نقدروا نكتبوا اون لتر دو دوموند دوتوريزاسيون. هي ديجا عندكم ليكزامبل، راني حطيت لكم جوج ديال لي فيديو. هذا هو الثالث، وغادي نحاول نخدم معكم هاد الاسئله باش تفهموا اكثر شنو هي اون لتر دو دوموند دوتوريزاسيون، يعني رساله طلب الاذن من شخص باش انك دير شي حاجه، شي مشروع او لا شي المهم موضوع. Alors, pour lancer votre projet de correspondance, vous avez besoin de la salle d'informatique de votre collège. Écrivez une lettre au directeur de l'établissement dans laquelle vous lui demandez l'autorisation d'utiliser cet espace. D'accord. Donc باش انك تقدم المشروع ديالك ديال المراسله، ضروري كتحتاج لواحد القاعه ديال الاعلاميات ديال الكوليج ديالك. اكتب واحد الرساله للمدير المؤسسه ديالكم اللي غادي تطلب فيها الاذن بانك تستعمل هذا المكان ديال لا سال دانفورماتيك باش انك تقدر دير هذا المشروع ديال لا كوريسبوندونس، هذا يعني المراسله. سوليني لي مو كلي دون لي نونسي. دونك هنايا راه طلبوا منكم انكم نتوما ديروا واحد البروجي ديال المراسله، يعني تكتب رسائل. الوغ دونك هنا حنا غنحاولوا نسطروا على الكلمات المفتاح، يعني الكلمات الاساسيه اللي كاينه هنايا في هذا النص هذا. دونك بروجي دو كوريسبوندونس هي اول كلمه. غادي نحتاجو كذلك كوليج، هنايا سال دانفورماتيك غادي نحتاجوها. directeur de l'établissement, demander l'autorisation et utiliser cet espace. Donc هادو هما الكلمات اللي غنقدروا نحتاجوهم. السؤال الثاني، relève les éléments de la situation de communication contenus dans cet énoncé. استخرج العناصر اللي كتبين لي على المكان de la situation de communication contenue de cet énoncé. يعني بمعنى هنا غادي نقلبوا يعني شكون هو المرسل، شكون هو اللي غيكون المرسل اليه، وعلاش غادي ترسل هذه الرساله هذه. اذا عندنا ليليف غيكون التلميذ هو اللي غيكون مرسل. دونك كان عندنا لو لوكوتور وعندنا لو ريسبتور ولا لانترلوكوتور. on a l'élève التلميذ هو لو لوكوتور. D'accord. On a le directeur, المدير هو l'interlocuteur. Directeur هو l'interlocuteur، هو المرسل locuteur. وعندنا لوبجي او الهدف من هذا الرسالة هذه. لوبجي هو demander l'autorisation d'utiliser cet espace او لا. هذا ما عندي فين نكتبها هنايا، دونك غادي نسطر لكم عليها. هي هذه demander l'autorisation d'utiliser la salle d'informatique باش اننا نستعمل la salle d'informatique. quel type de lettre dois-tu écrire؟ النوع ديال الرساله اللي غتكتب، واش هي رساله ديال من صديق لصديق ولا رساله اللي هي كتكون عندها واحد يعني شنقولوا رساله اداريه ولا رساله ديال الصداقه او رساله ديال معترف بها او يعني محترمه. quel type de lettre dois-tu écrire؟ donc le type هنا c'est pas une lettre amicale et pas une lettre administrative, mais c'est une lettre conventionnelle. ماشي اداريه بمعنى ديال اداريه، ولكن هي c'est une lettre يعني اصطلاحيه، une lettre conventionnelle. une lettre conventionnelle. D'accord. دونك هنا السؤال الرابع كيقول pourquoi écris-tu au directeur de l'établissement؟ علاش غادي تكتب رساله لهاد الديريكتور ديال ليتابليسمون؟ لا يعني الهدف من هذا الشيء اللي حنا قلنا سي pour lui demander
l'autorisation, pour lui demander l'autorisation. Autorisation d'utiliser, donc ما قدرتنيش في البلاصة تما d'utiliser la salle باش يخدم la salle d'informatique, القاعة ديال informatique. D'accord, afin de réaliser le projet de la correspondance. باش الهدف أننا نديرو نحققوا الهدف ديال أننا نديرو مشروع ديال المراسلة. 5. À quelle structure ta lettre doit-elle obéir? Nomme chaque partie de cette structure. شنو هما العناصر اللي خصك تكون منهم الرسالة ديالك؟ ديجا خدمتها معكم في الفيديو اللي قبل. دونك بالنسبه لكم راني كنرمي دي فيديو ديال السانكيام ديالكم ديال التاسع، راه ما تخربقوش. دونك كل حاجه كل واحد عنده شي درس بالنسبه للتاسع خصو يعرف العنوان، لان يكون عنده الكتاب ديال التاسع باش عارف ان هذاك الدرس ديال التاسع. ديجا غنبقى نكتب 3 اني ديال الكوليج ولا 5 اني، دونك غادي نكتب لكم العناوين ديال الدروس باش ما تخربقوش. واللي خايف غيدخل بلايست في فلاشين ديالي وغادي يلقى داكشي كلشي منظم، وغادي تلقاو كل الدروس مثلا ديال التاسع راه كاينين مع التاسع، وديال السانكيام راه كاينين مع السانكيام باش ما تلفوش. اذا باش انا مثلا نكتب واحد الرساله مثلا باش نجاوب على هذا السؤال رقم 5، نكتب واحد الرساله بو écrire بو rédiger une lettre conventionnelle. ضروري خصني نحترم بعض العناصر الاساسيه اللي كنا هضرنا عليهم. ان دابور لو ليو اي لا دات، المكان والزمان، لي كوردوني دو ليميتور، يكون عندك يعني المعلومات الخاصه بك انت، لي كوردوني دو ديستيناتير، المعلومات الخاصه بك انت بحال لو نون ديالك ولا برينون، بحال لادريس ديالك وليمايل ونيميرو التليفون، ولي كوردوني ديال الديستيناتير، يعني لمن غتصيفط ديك الرساله، ستاتيو ديال ديك السيد وديك فين كاين بالضبط، فين غترسل ديك الرساله، ولوبجي الهدف من ديك الرساله. مثلا غتقول نتيا لوبجي، ولا نتيا غتقولي لوبجي هي سي دوموندي لوتوريزاسيون دوتيليزي لا سال دانفورماتيك. داكور، وكتجي لهنا كتدخل في الموضوع ديال الاخر. مثلا كتبدا بلا فورمول دابيل، كنسميوها لا فورمول دابيل، يعني الصيغه ديال المنادات، اولا كنقولوا مسيو le directeur, madame la directrice, ça dépend de à qui vous envoyez la lettre. وهنايا غادي تبداو تهضروا على الموضوع. مثلا هنا غادي تقولوا par la présente je sollicite votre autorisation de créer un club de cinéma. مثلا نتوما تقولوا par la présence je sollicite votre autorisation d'utiliser la salle d'informatique afin de réaliser le projet de مثلا par exemple de la correspondance, d'écrire des lettres وهذه. وغادي تزيدوا مثلا الا كان عندكم شي ورقه اخرى مرفقه بديك الرساله كتقولوها له. بحال دابا هنايا هذا عنده ورقه واحده اخرى vous trouverez سي جوان، غادي تلقى مرفق ديك الرساله غتلقاو معاها لو بروغرام دو نوتر كلوب، البرنامج ديال الكلوب ديالنا ديال السينما pour le mois de septembre. Toute proposition de votre part sera la bienvenue. وإلا كان عندكم شي اقتراح حنايا ما كنرحبوا به. وفي التالي كديروا واحد لا فورمول سميتها لا فورمول دو كونجي، اولا هي هذه كتحفظوها نوعا ما. دونك هذه وهذا الشيء هذا ساهل تحفظوه، اللي كيتبدل غير هذا لو كور هذا وما كيتبدلش فيه بزاف، يعني كتبدل غير الهدف على حسب الهدف اللي غيتحط لكم في السؤال. وهذا الشيء راه غتدوزوه في الامتحان كذلك، يعني يطلب منكم الاستاذ انكم تكتبوا رساله، دونك خصكم تدربوا عليها. Donc, en vous remerciant d'avance de votre compréhension, je vous prie d'agréer, monsieur, l'expression de ma plus haute considération. Donc, وأنا كأشكركم سيدي، كنترجى منكم أنكم تقبلوا مني تعابير ديال الاحترامات ديالي. باغ اكزومبل أنا فتري كديروا لا سيناتور ديالكم، لا سيناتور فيها لو نون اي لو برينون سي vous voulez. داكور، دونك هادشي اللي كاين هنايا عندكم. وي 5 هي هادي. نجاوب ديال لا كيسيون 5. لا كيسيون 6 هنا دو كومبيان دو بارتي لا لتر سو كومبوز ديل، شحال كاين فيها ديال لي بارتي. نشوفوا شحال فيها ديال لي بارتي. هنا
1 2 3 4 5 6 7. On a 7 parties. On a 7 ديال لي parties. 7 parties. Quel outil de la langue dois-tu utiliser؟ شنو هو الطريق، يعني شنو هي الوسائل ديال اللغة اللي غادي تستخدموها؟ سي لا بوليتيس، يعني تهضروا بأدب، بكل أدب، لأنكم كدومونديو. دونك ديجا أنا خدمت معكم الدرس ديال دوموندي، accepter, refuser une autorisation. Pour demander quelque chose, il faut le demander d'une façon polie. داكوغ. باش تطلب شي حاجه كطلبها بواحد الطريقه مؤدبه، مثلا permettez moi de je vous demande de bien vouloir. دونك راجعوا لا فيديو لا باج 32 راه ديجا حاطه لكم انا في القناه، حاولوا انكم تفرجوا فيه باش تعرفوا انكم كيفاش تقدموا. مثلا كاين نيفو دو لونغ دواتي امبلويي. دونك شنو هو النيفو ديال لا لونغ؟ ماشي ضروري تخدموا بلا لونغ سوتوني، ماشي بواحد اللغه اللي هي مجهده ديال الادباء، اولا وما تخدموش بلا لونغ فاميلي، يعني باللغه العاميه اللي كيهضروا بها الناس، مي لا لونغ كورونت، لا لونغ فرونسيز كورونت، لا لونغ كورونت. داكوغ. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي اللي درت معكم، وانكم تشجعوا القناه ديالكم، وشكرا والى اللقاء.